ضاقت علي ضاقت علي كأنها تابوت ضاقت علي كأنها تابوت لكنما يأبى الرجاء يموت يا صاحبي إن رحت عنك مودعا بعد الرحيل أينفع الياقوت أنا أكره الشكوى وأكره أهلها والله يشهد أنني لصموت لكنما سحق الزمان مشاعري وطوا يدي بسحره هاروت أرأيت حيا ميتا متماسكا متفائلا وله الأمان قوت هذا أنا سرقت شبابي غربتي وتنكرت لي أعين وبيوت يا صاحبي أنا كالعراق ممزق أنا كالعراق بلا معين غدوت عجل عجل فإن الصمت أخرس ضحكتي وضيعتاه إذا الأوان يفوت أقول الآه أقول الآه كي تشفي غليلي وتجرحني وأحسبها دوائي على جمر تسير بي الليالي ولا نور أمامي أو ورائي يزور الحزن قلبي دون إذن وتمطر دون ما غي من سمائي أنا الصمت الحريق أنا الشحوب أنا صبر العراق على البلاء أنا لا أستريح على فراش وفي جنبي هم كربلاء تقول أراك مبتسما تغني وكم يحتاج مثلك للبكاء وما تدري بأن بكايا صعب وأكبر من دموعي كبرياء أشرق أم أغرب أم أطير فشعري والهموم هما السرير وإن غنى الملوك جميل شعري فإني ما أزال أنا الفقير وآلافا من الأبيات أبني وما في حوزتي بيت صغير وآلافا من الأبيات أبني وما في حوزتي بيت صغير لو إن الشعر يتبعه ثراء بنى قبل الفرزدق أو جرير ملأنا الأرض أزهارا وحبا وفي أعماقنا هم كبير ونقضي العمر نكرانا وفقرا وبعد الموت أعلاما نصير